صباح الخير. وميت أهلا وسهلا بالأصحاب. وبعرف عم نقطع كتير بالراديو، بس زي ما كنت بحكي هلا مو سهل لما يكون الموضوع جهد شخص واحد، فالله بيعيننا وهينا ماشيين بالطريق. وعم بتصير معنا كتير شغلات، والأسبوع هذا بإذن الله في عنا مجموعة فيديوز كتير حلوة نازلة، وفي على فكرة سلسلة فيديوز جديدة عم بحضر لإلها، في مجموعة أمور كتير رائعة جايتنا بالطريق. حنتشعب بأكتر من شيء، لأنه هلا نقدر نقول صرنا جاهزين خلاص ندخل بالتفاصيل العلمية الغريبة. يعني حكينا بكل الأساسيات، أظني أكتر من هيك. يعني التجارب راح أفرجيكم إياها كلها لايف على الكاميرا، وشفتوا كيف بلشنا التجارب على الوريد وبلشنا شغلات يعني خلاص من العيار الثقيل. بدنا ندخل بالتفاصيل هلا وبالشغلات أبحاث العلماء الغريبة، يعني جايين بكتير أمور. عموما قبل ما نبلش، بتعرفوا الأسبوع الماضي عملت من أحلى المقابلات اللي عملتها بحياتي، كانت مع ماركوس روثكرانز، وكانت المقابلة يعني هيك كأنها مقابلة أصحاب مع بعض، وكتير صار في حكي على فكرة بيناتنا اوف ذا ريكورد زي ما بيقولوا. يعني تحدثنا بكتير امور، منها الام ام اس ومن هاي الشغلات. بعرف بكل هاي الامور، بس طبعا بامريكا بيقدروا يحكوا اي شيء على هاي الشغلات. يعني كان الحديث كتير حلو زي كأنه حديث اصحاب. وانا على فكرة اول ما بلشت المقابلة قلت له ماركس صراحة أنا ما أعرف شو أسألك، لأنه يعني شو بدي أسألك؟ إنه مثلا بدي أسألك على الكوفي، أنا ما بدي أسألك على الأكل السليم، بدي أسألك على هاي الشغلات. إحنا بيسكلي قاعدين نعمل نفس الكلام بس في منطقتين مختلفتين. عشان هيك حبيت أنا بلشت المقابلة سألته، قلت له الناس أصلا البني آدم اللي بده يوصل لحل لمشكلة موجودة عنده، إذا كان في عنده الدافع إنه يوصل للحل، وإذا كان في عنده الدافع إنه يبحث ويجرب، رح يوصل للحل. فالمشكلة مش في المعلومات موجودة لأي إنسان بده إياها. المشكلة ليش إحنا عايشين حياة مثل الروبوتات. وبتشوفوا السؤال بالمقابلة اللي حاطه في البداية، إنه إحنا ليش عم نعيش حياة روبوتك؟ ليش ما بنسعى ورا الأمور اللي بنحبها؟ ليش عنا الخوف الشديد هذا؟ وكان الخوف هو الكلمة المفتاحية اللي موجودة عندنا. إنه ليش هذا الخوف موجود، وليش الخوف بمنعنا؟ بتعرفوا إن خفتم من شيء فادخلوا فيه، وهذا هو مفتاح كل شيء. وبتعرفوا إني شغال على كتاب Everything is a Trauma هلا، وبإذن الله سبحانه وتعالى قرب كتير، يعني خلال شهر خلينا نقول بتكون نزلت النسخة الأولى، وحيكون في عنا كتير شغل على هذا الموضوع في مختلف المجالات. لأنه أول شيء عم بلاحظ يمكن في كتابين تانيين ورا صاروا خاطرين في بالي ضروري جدا يكونوا موجودين حتى نشتغل فيهم. الأول اللي هو بعلمنا الطريقة كيف نتخلص من التروماز والصدمات النفسية اللي بتنشأ عنا. الثاني والثالث، أو الثاني حيكون انسايكلوبيديا، لأنه عم بشوف من خلال الحالات إنه في أمور مشتركة بين الناس. يعني اللي حكاه كارل يونغ إنه في collective consciousness مو طبيعي، لدرجة إنه عم بتصير معي شغلات كتير غريبة. مثلا بكون بتحدث مثلا في شخص عنده مشكلة بده يحلها، فببلش يشرح لي عن المشكلة. خلص أول ما يذكر كلمتين ثلاثة زي كأنه أنا خلص عرفت هاي مشكلة كذا كذا وحلها كذا كذا. فأنا هاد بكون الحديث عم بدور في راسي وهو لسه عم بتحدث، لدرجة إنه ما بتهمني التفاصيل اللي بيحكيها. أنا خلص لقط شو هي المشكلة وعارف شو الحل تاعها. فبكون يتحدث لأنه لازم أعرف التفاصيل. بعدين بقوله أوكي، وكأنه شغل سبونتينيوس، بحكي 1 2 3 4 ادخل هيك اعمل هيك، ادخل هيك اعمل هيك، بتطلع هيك بصفن هو إنه بطلت حاسس، راحت المشكلة. فهذا عم بخليني إنه لازم يكون في كتاب تاني اللي هو Encyclopedias of Traumas، إنه كل المشاكل الموجودة. يعني مثلا مشكلة الخوف من المناطق المرتفعة، مشكلة الخوف من الظلام، مشكلة الخوف الاجتماعي، الرهاب الاجتماعي، مشكلة إنه الواحد بضل يدمر نفسه ما بينجح، إنه كل ما يجي بده يعمل شغلة بروح بدمرها لحاله باللاوعي تاعه، بخربها وبرد بيرجع لنقطة الصفر محل ما بلش. فكل هاي الشغلات وكأنه كل تروما وكل صدمة نفسية في يعني مشتركة بين الناس، السبب واحد عند كل الناس، لدرجة انه الحل واحد بالطريقة هاي. فلازم يتفسر لإنسايكلوبيديا. والكتاب الثالث حيكون له علاقة بشغلات بحكي لكم عليها بعدين. فالمهم في كتير شغلات جايين هذا الأسبوع، واليوم بدنا نعمل شرح لمقابلة ماركوس روثكرانز. كتير في ناس حطوا إنه بدنا الترجمة، مع إني أول ما حطيت الفيديو حطيت إنه الترجمة رح تكون خلال البث القادم. عموما هاي الترجمة رح نبلش فيها هلأ، ومن الشغلات اللي حيكون في فيديو قريب كتير لإلها. حتلاحظوا ماركوس سألته سؤال على الكارنيفور دايت اللي هي هلا عم تضرب عنا بالوطن العربي. للأسف في ناس عم بيحكوا فيها، اللي هي إنه لازم أكل بس لحوم. ومشكلة هاي الدايت إنه ما في دراسة بعيدة الأمد عليها. في البداية بتعمل نتائج إيجابية أكيد، لأنه الواحد بوقف السكر والنشا.
أي إنسان بيوقف السكر والنشا بتصير عنده نتائج إيجابية، ولكن النتائج الكارثية بتصير بعد فترة طويلة، خلينا نقول بعد 5 إلى 7 سنوات، 10 سنوات بتكون المشاكل بينت بالجسم اللي هي العلاقة بالقلب وبالشرايين إلى آخره، وغير أمراض تانية كبيرة ممكن تحصل لسبب الموضوع. فالظاهر لازم أعمل فيديو قريب كتير اللي هو إنه لماذا اخترت أن أكون نباتيا، للرد على بعض الفيديوهات اللي موجودة على الإنترنت حاليا، وتنوضع فيها الأسباب إنه مدى خطورة إنه الواحد يركز على أكل الأمور الحيوانية بشكل رئيسي. عموما خلينا نبلش بالمقابلة تبعت ماركوس. زي ما قلت لكم لما بلشنا في الموضوع قلت له ماركوس أنا يعني صدقا ما بعرف شو أسألك من ناحية غذائية وهيك، لأنه يعني إذا سألتك على الغذاء سألتك على الكوفي، إنما هاي الشغلات كلها إحنا عارفينها. فخلينا نبلش بموضوع ليش الناس ما بتمشي وراء الإشي اللي بدها إياه، ما بتعمل البحث، ما بتعمل الهومورك الواجب اللي عليها، وبتعيش حياة روبوتية يعني مثل الروبوت ماشي. فكان هذا السؤال الأول، وخلينا نبلش بالمقابلة. Yeah, well, that's all they know. That's all they've been taught is be good, follow the rules, have kids, pay your taxes, and die. That's your whole purpose is to pay taxes, and I know. I mean, I don't know what. And then people think that having kids is the only thing that makes them worthwhile. Well, there's a lot more you can do for the world than just making another human being. You know, there's this. I mean, I always say help the ones that are already here. They need help. They're lost. هنا طبعا بحكي قاعد انه كيف البني ادمين مبرمجين. لما سألت السؤال كيف البني ادمين مبرمجين انه اوكي عيش ادرس بالمدرسة، بعدين بتتخرج، بعدين بتدرس بالجامعة، بتشتغل، بتخلف، بدك تكون مسؤول عن أولادك، بس تخلص هاي المسؤولية بتموت، انتهى الموضوع. هذا الروتين اللي ماشيين عليه كل الناس، وما منفكر خارج هذا الروتين. لدرجة انه واحد اتأخر بالجيزة مثل حضرة جنابي او مش عارف شو او شو مكان كذا هيك، الناس بتفزع انه ليش لسه ما خلفت، لسه ما تزوجت، لسه مش عارف شو. لازم نمشي على الحياة اللي مثل الروبوت، ما في يمين شمال، خلص امشي مثل ما حكى لك المجتمع. ليش ما بلحق ورا الامور اللي انا بحب اعملها، ما بعمل المهمة اللي انا اجيت اعملها في هاي الحياة. والعمر يا جماعة ما بيعرف الواحد، ممكن خلص ممكن هذا اخر يوم، بكرة يوم ينتهي. شو عملت خلال حياتي؟ مش انا جاي عشان بس انه اخلص دراسة وبعدين اشتغل واعمل مصاري وبعدين اتجوز واخلف وانتهى الموضوع. اكيد مش هذا الكلام. كل شيء بده يندرس بطريقة صح، وبدي اعمل الشيء اللي عن جد اجيت اعمله. فهذا هو السؤال الاول وهي اجابته. And the more people you put on the earth that are lost, the more trouble the world gets into. Look at the world, we're screwing it up. We're look at the mess that we're in because there's just so many people. Everybody, okay, another one, here's another one, here's another one. So بكفي نحط ناس على هالارض، يعني الارض كتير صار فيها ناس، يعني خلينا نعتني بالناس الموجودين، خليهم يتعلموا يعملوا الشيء اللي لازم يعملوه ونمشي من هون. What do we do? I don't know. What do we do? I don't know. And they just keep doing the same thing. They always say the definition of insanity is to keep doing the same thing and expect different results. Well, maybe my children can fix the problem. I don't know what to do. I know completely. If we're not living with purpose, what are we doing exactly? What are we here to do? Yeah, and you talk about that a lot in your books and your videos. Like find your passion, do the thing you love. Don't worry about anything else. Exactly. Yeah, I mean, I believe that's part of your programming. Is everybody has something that they can offer the world. هون لسه لازال عم بيحكي على موضوع انه كل انسان في عنده موهبة، في عنده شغلة جاي يعملها. يعني اذا ما عم بعمل هاي الشغلة اللي انا جاي اعملها، ليش موجود؟ شو الهدف من وجودي اصلا؟ But they don't follow their heart. They do what they think they should, what they're told by society. But people out there don't know what you're good at. They don't know what you're only good if you're doing what you enjoy. If you don't like what you're doing, you're probably not going to do a good job. So and some people fear, well, if I do what I want, I might lose money. I might go, well, that's part of the test. It's part of the thing you have to go through. الناس بيخافوا يجربوا شيء جديد لأنهم خايفين من النتيجة، إنهم مش عارفين شو ممكن يصير، ممكن تفشل، ممكن كذا، مع إنه هذا جزء من العملية. حتى طبعا إذا بدي أجرب أي شيء جديد لابد يكون في فشل في البداية، مثل البيبي اللي بتعلم يمشي أكيد رح يوقع كم من مرة، بس إذا ما رجع قام ومشي ما رح يتعلم يمشي. ما رح يتعلم يمشي. فإنه هاي الفكرة. To get there, you have to learn
the hard parts, and that's part of becoming good at anything. Is you have to know if something goes wrong. Oh, I know what to do. I was there. You know, I experienced the hardships, so I know what to do. If you don't experience hardships, you won't know what to do when the problem arises. So it's part of the program. It's just like school. It's like anything. You have to learn the good and the bad at the same time. There has to be a balance. Yeah, you have to fail to succeed. It's fear, basically, right? Exactly. It's fear of failure. There's either the truth or not knowing the truth. هون أنا كنت عم بسأله يعني عم بطرح موضوع إنه كيف كل إشي عن جد مبني على صدمات نفسية نشأت خلال الطفولة. إنه إحنا يعني ليش بخاف أجرب؟ لأني وأنا صغير أكلت صدمة زي ما بقولوا. إنه مثلا خلينا نقول واحد بده يتعلم الرسم وهو صغير رسم شغلة، إجا واحد أكبر منه أو رمى كلمة قال له إيه بشعة كتير، إيه مش حلوة، أنت ما بتعرف ترسم. إنه رمى له كلمة مثل هيك، خلص دخلت جواته وقضى حياته كلياتها خايف يرجع يجرب بسبب هاي الصدمة اللي أكلها وهو صغير. فكيف هاي الشغلات اللي بتصير معانا بتدخل فينا، وهلا حلها بسيط، بس إنه كيف بتمسك معانا وبتمنعنا طول عمرنا إنه نلحق ورا الإشي اللي إحنا حابين نعمله بسبب كلمة بنكون سمعناها وإحنا صغار. And we always fear what we don't know. And you're right. When you're young, you are a tape recorder. You just kind of record whatever you see, and then you start copying that and doing it yourself. So Yeah. a lot of people are raised with, you know, angry parents or just wrong thoughts, like, you know, about success and what you're worth and قديش إحنا وإحنا صغار ممكن نتلقى معلومات خاطئة من الأهل، من الناس اللي حوالينا. يعني ممكن مثلا الأهل يكون في عندهم غضب أو عندهم كبت ويحطوا هذا الشيء كلياته بالطفل. أو مثلا تعرف الناس اللي بربوا تربية فرضا دينية إنه لا، لابد إنه المال ما مش منيح، ولابد إنك تكون أنت متقشف، ولابد لازم تكون أنت متواضع ومش عارف شو، بالطريقة الخطأ طبعا بتأدي إنه هذا الشخص بيضله فاشل، يعني بيضله زبال طول عمره خلينا نقول، لأنه بيشوف كل إشي تاني. الإنسان اللي بيشتغل صح بحياته، الإنسان اللي بيسعى، إنه لا هذا ورا المادة وهذا ورا هذا وهذا مش مع الله. فكيف الأفكار السلبية الخاطئة هاي اللي بتنزرع من خلال الجهل اللي موجود في المجتمع في الأطفال بتأثر فينا طول عمرنا. and then people have to get rid of that programming to have a ولازم نتخلص من هاي الأفكار اللي انزرعت فينا وإحنا صغار. you know, it's like a computer virus. Absolutely, totally agree. It's a disease, but you can get over it. You have to just reprogram it, and that's part of it. And you just have to know that there's another world out there. There's endless possibilities, not just the one that you've been told. Yeah. Things happened to you when you went on your period of fasting in the desert. So that's basically when things started to happen, right? When you let go completely. هنا عم بقول له إنه كيف هو ماركوس اللي بيقرأ كتبه في نقطة تحول بحياته صارت خلص إنه زهق من الشغلات اللي عم بتصير بحياته وترك كل شيء، وترك كل شيء يعني بكل معنى الكلمة، الأكل حتى أواعيه ترك أواعيه، وراح على الصحراء وقعد 40 يوم بالصحراء هيك خلص مع الحيوانات، عم بياكل بس من الشجر اللي موجود حواليه، انقطاع تام عن العالم. وزي ما بيقولوا let go، استسلم. 40 يوم اللي استسلم فيهم وترك كل شيء فيهم هم اللي غيروا حياته بشكل كامل، لأنه استسلم، راح سلم حاله وترك كل شيء. A lot of things that happen, you could look at them and say, oh, that's bad. Oh, I'm such bad luck. Everything is bad. I'm a victim. بحكي كيف هنا انتبه إنه الأمور هي عم بتصير بحياتنا، بس وجهة نظري، الطريقة اللي بنظر فيها للأمور هي اللي بتختلف معي لما أنا أغير الوعي تاعي. And then a successful person would look at that and go, oh, here's the next challenge. And then when I figure out the answer to this and how to overcome it, that will make me stronger and more successful. Mm-hmm. So it's the same thing. It's how you look at it. You know, I mean, most successful people in the world got there because they figured out the answer to a problem that they had, which a lot of other people had too. And then they created something that addressed that problem. And other people said, oh, I can use that. And then the person became successful. So most big things come from a problem. They start with a challenge. So are you going to look at that as something that makes you give up and say, oh, I can't go any further, there's just too many challenges? Or do you get excited about it and say, you're like a handyman, how can I fix this? Oh, you know, and then you figure out creative ways to get around that or fix it. And I grew up on a farm with, you know, fixing things my whole life. My dad
showed me how to take things apart and fix them, and about woodworking, electricity, and fixing. هي مثل ما بقولوا لما يا بشوف الكاسة نص معبية أو بشوفها نص فاضية، فالطريقة اللي أنا بنظر فيها للأمور هي اللي بتحكم أنا وين واقف. Buildings and machinery and you need to know you got to go into life with a tool belt. Right. All right, give me anything you got. What do you need fixed? And the more that's just never ending. Things are just part of life. Things are going to break. Yeah. Physically, emotionally, relationships, jobs, whatever it is, things break. They need fixing or replacing, and you just got to be ready for it and get excited about it and not get scared of it, because things going through life fearing is crazy, because things don't stop happening. You just have to be ready for it and be okay with it. You don't know what's going to happen. You just have to be open to the new things in life. It actually becomes fun because you get to know that failing is part of the process. You have to go through a certain number of failures before you succeed, and it's part of the process. You can't change that. The failures never end. It's إنه الإنسان اللي بيعمل الشغلات بيعرف خلص بتصير الموضوع إنه خلص متعة، لأنه بيعرف إنه حتى بده يعمل شغلة معينة لازم يفشل عدد معين من الفشل، وهو بيتحدى هذا الفشل، ومش مشكلة بيفشل مرة ومرتين وثلاثة وأربعة، وبعدين بيعرف إنه بالنهاية رح ينجح. الناس اللي بينجزوا بيعرفوا هاي الشغلة وما عنده مشكلة فيها أبدا، بعكس الناس اللي من أول فشل لا بترك إنه ما بقدر، خلص إنه ما بقدر أتحمل هذا الشيء مرة تانية. It's how they say the most successful people failed more than anybody. Mm-hmm. 1,000 failures for one success, but you had to go through those to learn. Yeah. And that's what school is. And school never ends. People think when they get out of, when they're 18, 20 years old, school's over. No, it's just starting. School never ends. Yeah. And you always have to learn and grow and adapt. Things that adapt, they survive. Things that stay hard and don't change, they break and they die. Yeah, absolutely. Yeah, the people who can tolerate the process are the people who succeed eventually. And that's all about it. I want your take on this, all right? اوكي، هلا هون سألته السؤال اللي عم بسأله لكل حدا بدي اشوف شو جوابه عليه، اللي هو انا صار لي فترة طويلة عايش، وصلت لمرحلة ما بقدرش اعيش بدون اي شيء بيرفع سكر الدم. طرحت له الموضوع وبدي اشوف شو رح يحكي هو، لانه بتعرفوا سألته لكل الناس اللي قبل، ولحد الان كلياتهم تفاجئوا انه كيف يعني انه ليش وهيك. مايكل جريجر حكى انه استغرب كتير، توماس سيفريد نفس الشيء، فهو كلهم من اكبر العلماء في العالم. فهون سألت السؤال لماركوس، قلت له بدي التيك تاعك على الموضوع. Whole fruit. I know. Nature already designed everything perfectly. The thing is, people are trained. برضو لماركوس كان الموضوع غريب، شكله عن جد رح يصير في موفمنت جديدة اللي هي النظام الكيتو النباتي. في إشي الظاهر إنه من خلال التجربة عم بشوفه، ولحد الآن حتكون في موفمنت جديدة، فاستنونا جايين عليها بالحكي. By everybody wants an instant gratification. They want a quick fix. They've learned that society is easy to trick with sugar. It's the easiest thing in the world. You get somebody, it's an addictive substance. It's like cigarettes, alcohol, drugs, cocaine, anything. It's something that makes you feel good, but you got to pay the price later. But people think, sugar's not bad. It's just a food, right? I mean, it doesn't have much effect on you. And then they don't realize it's like rocket fuel for cancer and parasites and yeast and bacteria and things that, anything that coexists with you. Yeah. But in nature, fruit comes with, the whole fruit, it's mainly fiber and it's got some sugar mixed in with it. And if you eat it whole, that's fine, because the fiber slows down the absorption rate and the release rate of the sugar. It keeps it in balance. But what do people do? They juice it. They juice their fruit. هو طبعا عم بقول قاعد إنه طبيعي جدا لما أجي أكل أنا السكر من الفواكه لما تكون معها الألياف ومعها كل إشي، لأنه بيكون الامتصاص أبطأ. يعني نفس كيف نظام الميكروبايوتيك بنفس الطريقة، إنه بس أكل الحنطة باكلها كاملة، بس أكل الفواكه باكلها كاملة، ما بعصر، ما بطلع السكر وبترك الفايبر حتى يكون الامتصاص طبيعي بالجسم. One glass of orange juice has like 25 grams of sugar, which is as much as a Coca-Cola. Yeah. Apple juice has 35 grams. That's even more. Yeah. So
You're concentrating the sugar. So they say, well, it's the type of sugar. That's okay. No, it's a concentrated isolate. You're isolating the sugar and you're throwing out the fiber, which is needed to balance the sugar. Yeah. So it's not that the sugar necessarily is bad. It's like saying water is bad. Why is water bad? Well, if you drink too much of it, you drown. Right? Well, then therefore water is bad. No, it's not. You just have to have just the right amount of it, and you got to take it in the right way. If you get water down your throat and it goes into your lungs accidentally because the wrong pipe is open, right, just a little bit can mess you up. But the same thing with sugar. If you're taking it wrong, it can mess you up. But if you eat a whole fruit in its natural state, that's okay. Now, a lot of the fruit that's out there has been bred and hybridized for high sugar content. So what you buy out there, the bananas and the mangoes and everything, that's not how the apples, especially apples and bananas, they were not that sweet 100 years ago. Right. They bred them high sugar. So that's not natural either. Mm-hmm. So the best thing is, I always say, go for the low sugar fruits, blueberries, things like that are not really high in sugar. بقول إنه بالنهاية إذا بدنا ناكل فواكه الأفضل ناكل فواكه اللي بتكون فيها محتوى السكر قليل. يعني تعرف كيف التوتيات بشكل عام. هلا أنا الفواكه الوحيدة شخصيا اللي بقدر أكلها اللي هي الأفوكادو والليمون، لأنه برفعوش سكر الدم بالمرة. وفي كتير ناس بيحكوا بيقولوا إنه كل إشي بالنهاية بتحول لجلوكوز. فالفكرة في الموضوع مش إنه بتحول في النهاية للجلوكوز. أنا الشغلات اللي بتجنبها أي إشي ممكن يرفع سكر الدم. فإذا باكل شيء وبرفع سكر الدم هذا الشيء اللي بتجنبه. إذا بالنهاية إذا كل شيء بتحول لجلوكوز ما عندي مشكلة، بس إنه هون النقطة اللي بتعمل المشكلة. And most people, the fruitarians, they're very high. They're mainly all fruit. Everything they pick is just the sweet stuff. Yeah. But they don't have enough greens. I always say, if you watch a monkey, because monkeys eat half greens, half fruit, they know they need a lot of greens. Green stuff is important. You need it. And half your diet should be green. So I say, fruit's not bad. It's not evil. Just make sure you balance it out with green stuff. And you also need your healthy fats, avocados, nuts, seeds, things like that. Because, 80% of your brain is fat. Your whole nervous system is your myelin sheaths. Everything that's healthy fat. أوكي هلا تذكرت. هلا هون هو أنا عم بحكي له على الموضوع إنه وقفت السكر والكارز بشكل عام. هو هون عم بطرح موضوع إنه إذا بدي باكل الأمور بتوازن. يعني باكل مثلا باكل شوية فواكه، باكل خضار، باكل ورقيات، باكل كذا. هاي الشغلات بده يكون في توازن. بس آكل السكر باكلها مع الفايبر، مع الألياف، مع الشغلات هاي 100% هذا الكلام. وزي ما بتعرفوا الميكروبايوتيك ماشي على هذا المبدأ. والميكروبايوتيك من أفضل الأمور. يعني هو أفضل إشي يمشوا عليه الناس كبداية، يبلشوا فيه كل الناس كل البيوت، اللي هو الميكروبايوتيك. هلا الفكرة اللي أنا عم بطرحها اللي هي إنه ما أرفع سكر الدم أبدا بأي إشي. وطبعا هاي مش لكل الناس. يعني أنا اخترت بعد تجربة إنه أمشي بالطريقة هاي. وبحكي في الفيديو كمان معاه قلت له أنا ما بحكي للناس يعملوا هيك، بس أنا بقول إنه بتجربتي الشخصية هذا هو أكتر شيء ارتحت عليه. هلا وين النقطة إنه أنا مش إنه ما بدي آكل فواكه، إنه ممنوع آكل فواكه، أكيد لا. بس الفكرة إنه إذا بدخل جسمي أي إشي بيرفع سكر الدم، الجسم بحول حرق الطاقة بدل ما يكون من الدهون بيرجع بحوله للسكر. هلا عملية تحويل حرق الطاقة من الدهون للسكر خلص الجسم زي الماتور تاعه غيره من اليمين للشمال. هلا بس يغيره للشمال ورجعت أنا وقفت أكل السكر، برجع الجسم بتعذب حوالي 10 أيام عبين ما يرجع للجهة اليمين اللي هي حرق الفات. هذا الإشي اللي أنا شخصيا اخترت إني أتجنبه. أول شيء لأنه حرق الفات كتير أفضل وأريح للجسم. طبعا أنا باخذ الفات من مصادر كويسة. ديروا بالكم من الكيتو دايت اللي بروحوا بياخدوا زيوت ودهون وشغلات مثل هيك حتى إنه على أساس بياخدوا فات، كتير غلط. باخدها من البذور، باخدها من المكسرات بطرق رح نحكي فيها بالتفصيل لقدام. بس فكرة الموضوع إنه مش أنا ممنوع أكل فواكه. فكرة الموضوع اللي عم بيصير معاي واللي عم بحاول أوصلها للناس إنه الجسم خلص، أنا عندي الجسم متعود إنه ماشي 24 ساعة وصار لي حوالي 5 سنين على هذا الكلام. حرق الطاقة كلياته على الفات. البلد شوجر عندي ما في سبايك عليه، سكر الدم ما بيرتفع، الجسم ما بيحتاج أبدا إنه يفرز أنسولين.
فاللي بيصير إذا باكل أي إشي بيرفع سكر الدم ولو شعرة، الجسم الماتور تاعه برجع بحول مرة تانية، لأنه السكر كتير هضمه أسهل على الجسم مثل المخدرات. بدخل الجسم على طول بحول عليه لأنه أسهل عليه أنه يهضمه ويستخدمه كطاقة من استخدامه للدهون. فبيحول الجسم فورا. إذا رجعت قطعت السكر مرة تانية أو النشويات أو الفواكه أو شو ما كان، الجسم بده 10 أيام بتعذب فيهم كتير عبين ما يرد يرجع يشغل الماتور على الفات. وهي هي كل القصة. هلا ليش في ناس بيسألوا أكيد بيقولوا طب أنت ليش ما تمشي بشكل متوازن ويحرق الجسم سكر؟ وين المشكلة؟ دخول السكر للجسم وإفراز الأنسولين له كتير مشاكل، وهذا الكلام جاي فيه إن شاء الله بالتفصيل. And oils, so you need a balance of everything. People that just pick the sugar stuff, that's an imbalance, and you're going to have an issue at some point. I mean, look at them. Their teeth are rotting out. Their hair is falling out. They have emotional issues because of the hypoglycemia. Yep. You know, they're very angry. Look, nobody's fighting more online than the fruitarians. They're very defensive. They're very aggressive. Yeah. And you look at the people that eat a lot of greens, and they're like cows. They're like, whatever, okay. They don't fight anything, you know. So learn from nature. You know, it's got everything figured out. Man thinks that. هون بيحكي كيف الناس اللي بياكلوا سكر كتير حتى لو فواكه كتير دائما نفسيتهم انه دائما معصبين، وفي هو بين تنتين، يا بكون معصب يا عنده اكتئاب رايح يا يمين يا شمال، لانه الهايبوغلايسيميا السكر لما يعلى وينزل في الدم كتير بيأثر على النفسية، بيعمل حماس واكسايتمنت من جهة، وبعدين بس يروح ويطلب الجسم مرة تانية بيصير في ديبريشن اكتئاب. فهاي برضو من الأسباب الرئيسية اللي خلتني أنا أبتعد عن أي إشي بيرفع سكر الدم، لأنه هاي الأمور ما بعود الواحد يشوفها، خلاص بتنتهي من حياته. That it can improve on nature. Nature's already perfected it. You know, billions of years, whatever doesn't work is already gone. So the only thing that works is what's left in nature. And just eat things the way you find it in nature. It's that simple. It's not that difficult. It's not rocket science. You know? Yeah. Let me share with you exactly what happened. هون أنا رجعت عدت يعني عدت الفكرة وشرحت له بالضبط اللي هلا حكيت لكم إياه، إنه أنا اللي عم بسعى له مش إنه بقول إنه مثلا الفواكه والكذا والهيك فيها مشكلة إذا أكلتها كاملة، لا، اللي عم بسعى له إنه بدي الجسم يكون 24 ساعة شغال على حرق الدهون وما أعطيه أي إشي اللي يحول للاتجاه الثاني. فهون رجعت شرحت له إياها. هون شرحت له الفكرة، بس هو شكله لأنه ما جربها بالطريقة هاي فمش واضح له شو اللي عم بيصير، يعني مو قادر يوصل الفكرة إنه كيف الشعور بين التحويل بين عدم حرق الدهون وحرق السكر. فيا هاي كمان واحد سألته، الظاهر لازم نحكي في الموضوع بتفصيل كبير. Has a lot of cooked rice and things like that. But it's whole. It's not bad. Yeah. And cooked grains are very, very high sugar, high glycemic. So people that you can get these issues, it's like overly touchy, and you got to kind of work your way back. Got touchy. It's like you had a bad experience in the past, and now your body freaks out at the slightest bit of it. But you know, I mean, if you just eat whole foods like onions and carrots and whatever, I mean, it should be fine. Yeah. It shouldn't give you. هون عم بقول يعني إذا باكل أكل متوازن، يعني زي الميكروبيوتيك بالضبط، إن إذا باكل أكل متوازن ومع الفايبر مع هاي الشغلات المفروض إنه يكون وضع طبيعي، وأكيد لازم يكون الوضع طبيعي بالطريقة هاي. بس هي الفكرة اللي كنت عم بحاول أوصلها إنه اللي هي زي ما حكيت موضوع حرق الدهون وحرق السكر والفرق بيناتهم. Like that. I mean, it should ease up after a while. I mean, if you stay on greens and whatever it is, and the healthy stuff, the clean. حتى بتتذكروا باتريك فيكرز اللي هو مسؤول عن مؤسسة جيرسون في العالم، لما حكيت معه نفس الشيء، قال لي تعال عندي وأنا بعطيك الجوسز وبعطيك هاي الشغلات، وعشان إنه تجرب إنه تشوف لما تعيش على الجوسز كيف بكون. هلا أنا المشكلة إني عارف ومجرب وعامل هاي الشغلات، وهي الفكرة هاي لسه ما عم توصل، إنه أنا ما بدي أعطي جسمي أي مبرر إنه يحول زي ما حكينا حرق الجلوكوز. فيا whole foods, your body should readjust and get back to the way it should be, and make sure you get the right amount of minerals and enzymes and nutrients and fats and everything that you need, and the body knows how to fix itself. So just give it. Yeah, that's how it feels. That's good. I mean, as long as you feel good and I know. you're for you. That's the weird part. Yeah, it's much higher energy this way. It's like a ketogenic vegan diet. That's how it's going with me. It's mostly raw. Sometimes I cook stuff. But it's most. Everybody runs to this. It's like
هلا هون سألته على الكارنيفور دايت، بقول له شو رأيك بهذا الموضوع؟ هي بتكون كيتو بس إنه مبنية على أكل اللحوم بشكل رئيسي، يعني الكارنيفور اللي هو المفترس، يعني خلينا نقول دايت المفترسين. فإنه سألته عن رأيه فيها. It's like dance clubs. Everybody runs to this one because it's the new one. Oh wait, it's over here. Now everybody runs over to this one. You know? فهو شيء بيحكي إنه هاي موضة جديدة، ودائما الناس بتلحق ورا الموضة، يعني خلص إنه وين في موضة جديدة حكوا عليها على الإنترنت الكل بيلحق وراها بدون تفكير حتى. It's like it's the hot thing of the month. Whatever, it slows it down because fat slows down the release and the absorption rate of anything. Right. So if something bad is happening, it's going to take a while to show up. But the one thing that fat does do, it makes you feel full and it gives you energy. It comes from animal products. Humans create their own. If you have a lot of stress, you get a lot of cholesterol. But I mean, it's just, I mean, think about it. I mean, if you put a person out in the field and there's a strawberry bush and there's a cow, which one are you going to get attracted to? You're going to go like, I think you're going to, or if you see like. هلا هون هو عم بيحكي على وجهة نظر الإنسان من ناحية الفطرة. إنه إذا أنا كنت عايش مثلا قاعد في حقل وفيه أزهار وفيه حيوانات وفيه شغلات مثل هيك، ورحت شفت حبة مثلا توت موجودة وفي قدامي غزال، المنطق والفطرة إنه أنا بروح باخد حبة التوت وباكلها، والغزال بتطلع عليه وبنبسط وهيك، مش رح أروح أفترس الغزال. فهاي كفطرة. فهو عم بدخل هلا الموضوع كمان من ناحية تانية إضافية. بتتذكروا حكينا بالفيديو تبع جون كريستوفر كمان كيف شرح، مش عارف يمكن أول واحد كان، كيف شرح إنه الإنسان لحد نوح عليه السلام ما كان نباتي، ومن وقتها كانت بتعرف عمر الإنسان يتعدى 1000 سنة. مجرد ما صار الطوفان وبعد الطوفان بدأ الإنسان بسبب الظروف القاسية اللي صارت إنه يأكل الحيوانات استساغها ومشيت معه وجرت الأمور، وخلال يمكن جيلين 3 نزلت الأعمار من 1000 سنة لحوالين زي ما بنعرف 70-80 سنة بالرينج هذا من بين 60 و80. وفي أدلة كتير، المهم خليها لفيديو منفصل. بس هون عم بحكي على الجانب الفطري عند الإنسان، إنه فطرتنا الرحمة، فطرتنا الحب، فطرتنا إنه مثلا هي قدامي مثلا خضرة، قدامي حبة توت، قدامي كذا، بروح باكلها، مش بروح بقتل الحيوان عشان أكله. You know, beautiful mangoes or something that like fruit, I think you're going to go for the fruit. It's just a natural thing we do. We don't feel the urge to go kill an animal. I don't know. It's not a natural thing for us. Right. And I don't think it's necessary. I mean, there's people that live their whole lives without eating animal. بالضبط، انه مش necessary، مش ضروري الموضوع. يعني هلا مثلا انا شخصيا ما بقول للناس انه حرام تاكل لحمه وما بيصير تاكل لحمه، اكيد لا، اكيد في بقوانين مناسبة اللي هي القوانين الشرعية اللي نزلت لنا. بقدر أكل الحيوانات إذا مثلا ماتت موت رحيم مريح، ما كانت بتضايق، لأنه غضب الحيوان كله بنزل باللحمة في حالة اندبح غلط. هاي 1. 2 لازم يكون الحيوان نباتي، ما بيتغذى على شغلات حيوانية. وهلأ أنتوا بتعرفوا الأعلاف اللي بيعطوها قاعدين للأبقار وللدواجن والأمور هاي كلها بتحتوي على بواقي عظام ولحوم بتكون مجففة ومطحونة، بسموها أعلاف مركزة حتى يزيدوا هذا الإنتاج، مع عوامل تانية كتير. يعني ممكن إذا أنا مثلا خلينا نقول انعزلت على جزيرة وما كان في عندي ولا أي إشي أكله واضطريت إني أكل حيوان، ما عندي مشكلة. ببلش مثلا بالأسماك أول، إذا كان موجود مش موجود، يعني بمشي بالمنطق بالتدريج بحسب الضرورة. بس إنه مش ضروري إني أكل، بدليل الآلاف المؤلفة الموجودين بالشرق، الملايين اللي عبر السنوات وعبر آلاف السنوات بدينهم ممنوع يأكلوا لحمة، فعايشين ونسبة الأعمار عندهم أعلى من نسبة الناس اللي بيأكلوا لحوم دائما، على الأقل ب10 سنوات دائما. وبتقدر ترجع لكتب كولين كامبل بالنسبة للموضوع هذا. يعني عموما للناس اللي بيقولوا إنه لازم أكل لحمة لأنه فيها شغلات ضرورية، الدليل عبر آلاف السنين واضح إنه لا، هذا الكلام مش مزبوط، بالإضافة لأنه في دليل واضح إحصائيا إنه نسبة الأعمار أعلى. بكفي هذا الكلام بتخيل. You know, it's just a trend. It's a thing that everybody, they're scared. Again, I think this is mainly fear-based stuff that the loud ones, because they see them as leaders. And elephants, and you know, they're mainly, I don't know. I mean, it's a fad. Wait, there's a movie coming out. You know, the James Cameron movie that's coming out next month or this month. The Game Changers. Have you heard of it? شكله في فيلم كتير حلو رح ينزل، حينزله جيمس كاميرون، بتعرفوا اللي هو المخرج اللي عمل افاتار، عمل تايتانيك ومجموعة من الافلام الكتير مشهورة.
فالظاهر انه حيعمل موفي جديد اسمه The Game Changers، حاطط فيه مجموعة كبيرة من الناس، منهم أرنولد شوارزنيجر وجاكي شان وغيرهم، وبيحكوا على مدى أهمية إنه لازم البني آدم يمشي بشكل رئيسي نباتي، وكيف الواحد لما يمشي نباتي، وكيف الناس الأثليتس حتى الرياضيين والناس اللي بيحملوا الأوزان هلا التوب في العالم نباتيين. وبحطوا كتير أدلة على الموضوع، يعني كيف إنه موضوع إنه لازم تاكل لحوم عشان تكون قوي، عشان كذا، عشان هيك قديش المشاكل وقديش فيها مغالطات في الموضوع. فالظاهر حيكون فيلم كتير حلو، لما يجي إن شاء الله بركي بنحطه ونشرح عليه كمان. بس ذكرني بفيلم دايت فور نيو أمريكا، بتتذكر تبع جون روبنز اللي هو عمل ثورة أصلا في نظام الأكل. لأنه بتحدث هذا الفيلم كمان في موضوع كيف المواشي هي اللي عم تستنزف كل الريسورسز، الموارد الطبيعية في العالم، يمكن 90% و10% للبشر، الحقول المزروعة، الشغلات اللي مثل هيك، المياه المستهلكة عم نستهلكها للحيوانات مش للبشر بنسبة يمكن 90 إلى 10%. يعني إذا منوقف أكل اللحوم أو منقلل أكل اللحوم على الأقل 50%، مش مبالغة، بننقذ الكرة الأرضية. فالفيلم هذا رح يشرح عن الموضوع، عن الشغلة، وبتقدر ترجع لدايت فور نيو أمريكا، كمان في معلومات كتير حلوة بيشرحها بالتفصيل جون روبنز فيها. With Arnold Schwarzenegger, and it's going to change everything. All the big people are. That's going to help change things. Now everybody's going to run the vegan way, and everybody's going to run. It's funny because it's just a big crowd that. But you know, if you can just cut down meat just by half, that's a major change in the world. إنه بس لو نزلنا أكل اللحوم ل 50% شو بيصير. I mean, global warming. A lot of that, the biggest, and all this meat and cows and things, and then you got to feed them all, you know, the tons and hundreds of on the planet, and you know, and they only live for what 4 or 5 years before they kill them, and they have another 2 billion cows. So that's where all the energy is going. That's where a lot of the you know, the global chain. It's not just قاعد عم بشرح مثل ما حكيت هلا على تأثير أكل اللحوم على الطبيعة وعلى الأرض بسبب استهلاكها للموارد بشكل كتير كتير كبير. هي هون في صورة موجودة قدامي إنه 75% من الموارد الزراعية بالكرة الأرضية مستهلكة مش للبشر، للحيوانات. You're going to get a heart attack. You're going to get cancer. It's more than that. It's the whole global economy. It's the whole world. It's like يعني أهم لسه من الأمراض اللي ممكن تسوي لنا إياها لما ناكلها، إنه قديش عم ندمر الأرض بسبب إنه لازم ناكل لحمة كل يوم. You know, people are so brainwashed to live a certain way. Yeah. They're interviewing some key people in that field, and you see everybody is. بحكي إنه هون راح يقابل key people في يعني الناس الرئيسيين في إشي بسموه الإبيجينيتكس، واللي هو علم إبي اللي هي فوق، إبيجينيتكس فوق الجينات. يعني إنه كيف إحنا مش لازم نخاف من الجينات، لأنه إحنا المتحكمين بالجينات من خلال نمط الحياة ومن خلال الحالة النفسية. فبيحكي إنه حيقابل ناس رئيسيين في هذا العلم وحينزلها قريب. Always obsessed with, well, I have this disease, I have this condition. They're not you need as a function, as a purpose. So, and you know, but that's really the only way to if somebody who's serious, who really wants to change their life, the only thing that you could really do that to make a difference is to really have the courage to look at what it is that you've been doing that led you to the point where you're at and say, what do I... هون رجعنا للنقطة اللي حكيناها في البداية، إنه البني آدم اللي بده يعالج حاله، البني آدم اللي بده يغير حياته، بده يعمل الهومورك تاعه، بده يعمل الواجب تاعه، مش بدي استنى لحبة سحرية اللي تعالج لي مشكلتي. فإذا أنا رحت قرأت بحثت جربت تجربة وخطأ بطريقة مدروسة، طبعا مش إنه بطريقة عشوائية، و100% رح أصل للنتيجة. فإذا أنا ما عندي الدافع، واحد مريض إذا ما عنده هذا الدافع كيف بده يوصل للنتيجة أصلا؟ إذا ما كان عنده الدافع إنه يعمل الواجب تاعه ويعمل البحث تاعه ويجرب ويشوف، حيوصل للنتيجة اللي هي الكونفيوجن، توتر، مش فاهم شو اللي أعمله. ليش؟ لأنه واحد بقول لي كل لحمة، واحد بقول لي تاكلش لحمة، واحد بقول لي كل سكر، واحد بقول لي تاكلش سكر، الدكتور بقول لي هيك وهذا بقول لي هيك. حيوصل لهاي النتيجة ما حيعرف شو يساوي، لأنه هو عم بيعتمد على غيره. إذا ما أنا اعتمدت على حالي وبحثت وجربت واخطأت بطريقة مدروسة، ما رح أصل لنتيجة أصلا. وهذا اللي احنا عم نعمله قاعدين، يعني هذا اللي عمله ماركوس، هذا اللي أنا عم بعمله، كل الناس اللي بيشتغلوا بهاي الشغلة وبنشر المعلومات، هذا اللي عم بعملوه قاعدين. What have I been doing that, because whatever it is, you've been doing it over and over and over repeatedly for a long time. It doesn't happen overnight. You don't,
you don't do something, and then 5 minutes later you have a disease. It happens over years. Yeah. And it's not just necessarily the fact that it's something that is physically addictive. The habit itself is what's addictive. The fact that you got in the habit of doing it. It could be anything. It could be, you know. هون برضو دخلنا على موضوع قديش أهمية تكوين العادات السليمة. إنه الإنسان يعني بده يوصل لنتيجة بده يعمل عادة سليمة. إنه مثلا إنه ما بقدر أجي اليوم أكل صحي وأقول أنا أكلت صحي وخلص. لا، بده يكون في عندي عادة سليمة إنه يوميا أنا في عندي يعني عم باكل بطريقة مناسبة. والأكل الفاست فود والشغلات هاي هي الحالة الشاذة. إنه خلينا نقول مرة بالشهر مثلا بسمح لحالي أكل. غير هيك عادات اليومية عادات سليمة. فكل شيء بالنهاية بدنا نوصل لنتيجة بنوصلها من خلال العادات السليمة. وبتتذكروا كيف بث الراديو هذا اللي بلشنا بحلقة كانت تكوين العادات السليمة. لمدى أهمية هذا الموضوع. Walking out the door at 4 o'clock. You do that every day, you're going to feel weird if you don't walk out the door at 4 o'clock. The substance, it's the third day, it's still pretty hard. After a week or two, you start 20 days, a month. The thing is, when you're fasting, now you start drooling over it, you know, or just, I want candy, you know. Yeah. So when you clean yourself out and you stop your habits, then you can restart good habits. Ease into it. Like a lot of people do the worst thing possible. They fast. And then what do when they stop fasting? They go and eat as much as they possibly can, and they eat the worst food, and they party, and they have like, you know, and then they get back to where they were. Like, why did you even bother? So used to it, and then it becomes part of your life, and now you've started a new habit. And this isn't just with food. This is with relationships. It's with money issues. It's with anything you do in life. You got to get into the habit of, you know, doing the right thing, the new, better thing. And after a while, it becomes part of your life. كل إشي بدي أعمله، كل شيء بدي أنجزه لازم أعمله من خلال تكوين عادات سليمة. يعني هذا عم بحاول يوصله. That's how you reprogram, like you say, the traumas, you know, the bad things from the past. That's the key. That's the key. Yeah. Marcus, this has been a blast. I don't want to take more of your time. Of course, I feel like I've been talking to a friend. This is so beautiful. So. It just helps to connect and هنا تحشيش بآخر المقابلة هو كان يعني زي مصدوم. هو مش مستوعب زي ما بقولكم. هلا في شغلات حكينا فيها اوف ذا ريكورد ما خليتها لأنه هو ما فضل إنه تكون موجودة. حكينا على MMS، حكينا على شغل هولدا كلارك، حكينا على الشغلات ذبذبات الكهرباء. فهيك تحدثنا بشوية بالشغلات اللي بنبحث فيها وبنشتغل فيها، وهو كلياتها على دراية فيها وبيعملها وهيك. بس إنه قال لي إنه خلينا نشيلهم هدول لأنه بقدرش أنا عشان الFDA وبأمريكا الوضع شوي حساس. فبس خلصنا هنا بالأخير. هاي موجودة في المقابلة. هو مستغرب يعني إنه هو عن جد قاعد عم بحكي مع في ناس بدولة بآخر العالم وما بخطر في بالهم إنه هذا عم بيبحثوا بنفس الطريقة اللي هم عم بيبحثوا فيها. فهو هيك كان الموضوع بالنسبة له كتير حلو. Make us feel better that other people are doing it. It's nice. It's actually very nice and pleasant to see somebody like you way far away in some strange country doing the same thing. That's the magic of the internet, I guess. Yeah, but what's interesting is if you actually go to other countries, or I travel a lot. Yeah. And yeah, people might speak different, their cultures, their dress, everything's different, but you realize they're ultimately the same. The way that their value system, there's human beings, their core emotions, their drive, the basic, everything it's the same. Yeah. You know, they're just عم بيحكي كيف إنه البني آدمين عن جد يعني وين ما تروح على الكرة الأرضية نفس الشيء، كلنا واحد، ما في فرق بيناتنا. يعني أوكي في اختلافات بالشكل، بس إنه العاطفة، الدافع، الإشي اللي موجود جواتنا كله واحد عند كل الناس. فهون عم جاوبته أنا بقول له أوكي same spirit different package. يعني إنه أوكي الغلاف مختلف بس الروح هي جوا. They just look a little different, but we all kind of want the same thing. Some are a little more lost than others, but I think إنه أكيد في ناس عندهم جهل، بس بشكل أساسي الناس كلها واحد، فيش فرق بيناتهم. I think ultimately we're all the same inside, and it's a relief to see that no matter how far you go in the world and how far you travel, that you can connect on the same level and have the same thoughts. That's kind of neat. Same spirit, different packages. That's all. Right. Right. Keep up the good work, and thanks, Marcus. This has been a blast, needless to say. Yeah. So good luck. Thank you.
and to you too. I'll keep you updated. All right. All right. Thank you so much. Bye-bye. anyway هاي هي المقابلة. مثل ما شفتوا يعني هو كان حديث جميل كتير، يعني هيك زي كأنه أصحاب قاعدين بيتحدثوا مع بعض. ما كان في كتير يعني إنه داعي ندخل في تفاصيل الأمور الصحية، لأنه هي الشغلات اللي بنحكيها نفسها. فدخلنا بمنطلق فلسفي أكتر، وسألته كمان سؤال زي ما شفتوا الشغلات المهمة أو الأشياء اللي هي عن السكر هيك، لأن حابب أشوف شو وجهة نظره شو رح يحكي بالنسبة للموضوع مثل ما سألت غيره. فيا هي بالنسبة للمقابلة. يقص المرة الجاية إن شاء الله بنكمل جون كريستوفر. مش عارف قديش حتكمل معنا السلسلة لأنه كتير لسه في شغلات لقدام، بس أنا مستمتع فيه. وأعشاب جون كريستوفر على فكرة عم تظهر لي أمور كتير رائعة، وعم بشوف منها فوائد. مثل ما بتعرفوا اللوبيليا والكيان والأمور هاي كتير عم بشوف فيها فوائد ما شفتها بأماكن تانية. المهم جايين بالتفاصيل إن شاء الله، حنكمل كل عضو، وفي عندنا مجموعة فيديوهات لهذا الأسبوع بإذن الله، وبنشوف وين بنروح من هناك. فيا هاي هي بالنسبة لليوم، وشكرا اللي عم بسمع، وبنشوفكم إن شاء الله المرة الجاية.